تقولوا لك الخلق عم تعيد وعم تاكل لحمه ورايحه جاي، وين انت؟ شو عم تسوي؟ يا خالو نحن يعني حتى بالعيد ما عندنا لا عيد ولا عيديات ولا لحمه. قالوا لي هالفرحه طلع كرم الشهباء ابو البوظه، طلع عم بلعب بالدولار لعب، الله يرزقه. الله يرزقه. بعد جاكوار قرب شوي لعندي. هذا المشتري عنده اكسبريس، وين قلت لي؟ هو ايه هو صح صح بالمرديان. بالمرديان يا شباب. اي حدا فرجيني صورة الاكسبريس مشان اي حدا بروح من طرفنا فنجان قهوة نص القيمة. قرب طلع معلم، الله يرزقه. جاكوار كرت ل 2017، صور لي الجاكوار. معش اسكور ستار اخواتي، بس اخذ يعني ب 10000 دولار اكمل وصف لك بالشحن. فرجيني هي الاكسبريس نعمل لك اياها. بسوريا كلها ما فيها الساعة. يا معلم دعاية واعلان بالعيد لا نتوقف. لك طلع كرم الشباب احلى. يا معلم عملنا عرض على البوزة. طيب لعيونك. ايش شو؟ اللي بيجي من طرفي ايش شو؟ من طرفك؟ ايش عليه خصم. شو الخصم؟ ثلاث طابات ب 5000 بوزة. سمعتوا؟ هذا اول عرض، ثلاث طوبات ب 5000. كرم الشهباء نهاية أزمة الرئيس. هاي سيارة الاكسبريس. هاي سيارة الاكسبريس عند الهجرة والجوازات. ايش العرض؟ شكر، اسمها شكر كافيه. ايه ايش العرض؟ العرض اللي بيجي من طرفكم مجانا. مجانا. لمدة شهر، لمدة شهر. اسبوع، اسبوع. بتخسر ها؟ معلش. والله بتخسر. معلش لوجه الله خيو. لك شفت؟ اسبوع خالي. لك كل شيء بيجي من طرفي مجانا. 5000 ثلاث طابات بوصة. باي. لك بلاي بتضيعوا انتم، بتضيعوا بتضيعوا.